عليكم ومرحبا بكم في قناة ديالكم اي اس بي تي بي شانيل. ان شاء الله اليوم غنحاولوا نتكلموا على كيفاش ممكن نكونتروليو واحد لانستالاسيون ديال سونوريزاسيون. في ديجا هاد لانستالاسيون ديال سونوريزاسيون غتكون في واحد ليتابليسمون تيل كو تياتر ولا لا سال دو كونفيرونس اكسيتيرا. ليسونسيال غناخدو لو كا ديال تياتر. كيف تتشوفوا اول point à voir et à contrôler sur l'installation de la sonorisation, il faut exiger واحد l'étude technique اللي غادي يديرها بيرو d'étude. وهذيك l'étude غتكون sous forme bien sûr du plan مع دي schéma synoptique ولا schéma explicatif etc. وهاد l'étude doit être خاصها تفيزا من عند غدار مع بيرو ديتود وتفيزا من عند بيرو دو كونترول وابري خاصها تابروفا من عند الميتر دوفراج ولا لادمينستراسيون. وخدينا هاد اتيتر ديكزومبل ولا اتيتر دانديكاتيف خدينا هاد لو كا ديال هاد لونفيتياتر ولا هاد التياتر. خدينا هاد لابارتي اللي فيها تقريبا واحد مجموعه ديال لي زيكيبمون كونسيرن لانستالاسيون ديال سونوريزاسيون اي ميم كونسيرن لا فيديو بروجيكسيون وفيها بتي كاميرا هنايا. ليسونسيال يعني دابخي لا ليجوند دو سونوريزاسيون اللي تتبان قدامكم عندنا دي هو بارلور بلافونيي سيتادير هاد لي هو بارلور بلافونيي تنحطوهم توجور يعني au-dessus ديال لي سبيكتاتور. بيان سور عندنا هاد التياتر عندنا ديال لا سين، هنا عندنا ليكرون دو بروجيكسيون، هنا عندنا دي زاكسي اللي تيديونا لا ريجي سواء من هنا ولا من هنا ولا هنا عندنا لي بورت اللي تيدخلوا لي سبيكتاتور، وهنا عندنا المدرج اللي غيكونوا فيه مثلا لي سبيكتاتور لي بلاص ديالهم هادو هما لي شيز ديالهم، وهنا لاكسي اللي غيطلع لنا لواحد كوم ان بالي انترميديير اللي غيطلع لنا عاوتاني مدرج اخر الفوق. ليسونسيال حنا اش نديرو في لي هو بارلور. لي هو بارلور تنحطوهم او دوسو ديال لي تيت ديال لي سبيكتاتور باش يسيبليو لينا لي زوراي ديال لي سبيكتاتور. هذا هو ليسونسيال. و توجور يعني لومبلاسمون ديال هاد لي هو بارلور يعني من حيث الانتر ديستانس اونتر هو بارلور اي هو بارلور اللي ديستيني سبيسيالمون تترجع على حساب لي فيش تكنيك ديال شاك هو بارلور، يعني على حساب لا زون دانفلونس ولا زون داكسيون ديال شاك هو بارلور. الا كانت عندنا واحد لا زون داكسيون مثلا بحال بالنسبه لهادو لاحظنا ان اونتر هو دو هو بارلور اون اكس اكس تقريبا واحد 6 متر، ولكن اون اكس ايغريك راه جاتنا واحد تقريبا واحد 3 متر خدمي. يعني هذه ليتود اللي صفرات عليها هاد لو شوا ديال هاد لي هو بارلور. هذا فيما يخص لو هو بارلور. و تيكون بلافوني بيان سور غيكون في لو بلافون ولا لو فو بلافون اللي غيكون ديال لونفيتياتر. بالنسبه لونسانت دو فاساد، هاد لونسانت دو فاساد اللي بلاسي توجور تنحطوهم. هاد لونسانت علاش حنا تنسميوها اونسانت حيت عندنا مجموعه ديال لي هو بارلور على الانتيريور مثلا ولا لي باف على الانتيريور. هذوك لي باف تيكونوا واحد تويتر، واحد ووفر، واحد يعني ميديوم، وتيكونوا تنسميو اونسانت وتتكون ديجا مغطيه بواحد واحد تيسو يعني تتجمع لينا هاد لي باف ولا لي هو بارلور على الانتيريور. وهاد لونسانت تقدر يكون مجموعه ديال لي هو بارلور مثلا تيكونوا واحد فوق من واحد فوق من واحد. ليسونسيال هاد لونسانت هما كيف تتشوفوا في لو بلان هما هادو يعني إلي ديريجي فيغ لي سبيكتاتور، يعني واحد ادروات واحد اغوش ليفت رايت، و اليمونتي الكتريكمون فيا ان كابل دو 2 فوا 2.5 ملم كاري. هذه فيما يخص لي زونسيت. هنا عاوتاني بالنسبه لليكرون دو بروجيكسيون موتوريزي
هي هذه تنحطوها مثلا عندنا واحد 3 متر في 4 متر في 3 متر ادمي او بيان 3 متر، ولكن لا هوتور سوبيريور ديال هاد ليكرون doit être à niveau ديال 4 متر مثلا 4 متر. وفي هاد لو نيفو ديال 4 متر الا مشينا تو دروا غادي نلقاو لو نيفو ديال لا فيديو بروجيكسيون. لا فيديو بروجيكسيون حتى هي تحطت في لو نيفو ديال 4 متر، يعني من 4 متر وهاد الفيديو بروجيكسيون تيميل بور بروجيتي ليماج فيغ هاد ليكرون دو بروجيكسيون. alimenter l'écran de projection il est motorisé, c'est-à-dire alimenté électriquement, يعني تطلع وتتهود يعني électriquement via un câble de 4 fois 1 mm carré ou bien 4 fois 1,5 mm carré. هذه فيما يخص l'écran de projection. les caméras speed dome هي هذه bien sûr غتكون liée avec l'agent les réconfort pour voir ce qui se passe à l'intérieur de la scène. حيت هو bien sûr غيكون à l'intérieur ديال لا ريجي، خاصو يعرف اش تيوقع في لا سين، هذا من جهه الصوره، وخاصو يعرف اش تيوقع au niveau de la scène au niveau de le son، يعني ضروري خاصو واحد ليسونسيال. هنا لاحظتوا هنايا هاد عندنا ليكرون بلازما 55 بوس. هاد ليكرون بلازما 55 بوس عندنا وحده ادروات ووحده اغوش. علاش؟ سون دي ميكرو ايكرون بلازما دو رابيل. هاد ليكرون دو رابيل اش تيبينو لاكتور ولا لاكتريس اللي تيكونوا على الانتيريور ديال لا سين يشوفوا ريوسهم واش داخلين في لاكاز وداك الاطار ديال الصوره او خارجين من اطار الصوره. علاش؟ حيت بارفوا تيكونوا دي كاميرا لي فيكسي فيغ لونسين مثلا لا سين، وبالتالي لاكتور ولا لاكتريس الا خرجت من الاطار ديال الصوره خاصها ترجع. علاش؟ تتشوف راسها مثلا في ليكرون دو رابيل خطره. هادو سواء كانت متجهه ادروات تشوف هاد ليكرون دو رابيل ادروات، كانت متجهه اغوش ولا لاكتور متجه اغوش تيشوف ليكرون دو رابيل اغوش. هذا فيما يخص ليكرون دو بلازما 55 بوس. في لاليمونطاسيون اللي ديجا هاد ليكرون دو رابيل عندها واحد الكابل في جي ا، ولا كاينين بليزيور كابل هي كاين اللي تي اليمونت اللي تي برونشيو بهم هاد لي زيكرون بلازما، و بيان سور غادي يكون عندها لاليمونطاسيون الكتريك ديالها انسي دي سويت. ليسونسيال حنا بلوتو ليسونسيال بالنسبه ليكرون بلازما لومبلاسمون ديالهم تنحطوهم في واحد لو نيفو يكونوا او موان سوبيريور و مثلا لو نيفو ديال لا بورت. عندنا هاد لي دو بورت اللي كاينين هنا تيتحطوا او نيفو دي سوبيريور مثلا في لا بورت باش تكون فيزيبل بالنسبه لو نيفو ديال لا سين. لونسانت دو رابيل، هاد لونسانت دو رابيل كيف تتشوفوا اللي عندنا وحده ادروات وحده اغوش، ولي دو مثلا ادروات فيغ هاد الاغوش عندنا فيغ هاد البواتيي اوديو فيديو. هاد البواتي اوديو فيديو اللي تيكونوا فيها واحد سون بواتي نقدر نقولوا سوا تيكون بريفابريكي ولا غادي نقولوا فابريكي سور لا سيل مثلا ولا سور بلاص. هاد البواتي تنديروها وتنحطوا فيها تنجيبوا منها مثلا لنفرض عندنا تيكونوا فيها دي بور. هاد لي بور ولا بحال دي بريز اللي غنبرونشيو فيهم مثلا هاد لونسانت. مثلا هاد لونسانت اللي اغوش غتبرونشا في هاد البواتي اوديو فيديو لا ا في 1، وهاد لونسانت اغوش غتبرونشا في الاوديو البواتي ا في 2. هذه من جهه يعني ويقدروا مثلا يكونوا دي كابل هنايا ممكن نبرونشيو فيه هاد البواتي نقدروا نبرونشيو فيها الكابل ميكرو الا كان عندنا دي مثلا شي كونفيرونس في هاد لونفيتياتر
نقدروا نبرونشيو فيها بليزيور، نقدروا نبرونشيو فيها لا فيديو بروجيكسيون، مثلا نبرونشيو فيها واحد البيسي فيه واحد الفيديو مثلا اللي ممكن لي هذا الفيديو. كاين واحد الكابل اللي غيكون لي بين كابل في جي ا مثلا، ولا كابل اللي غيكون لي بين البواتيي والفيديو بروجيكسيون فير اللي غيبروجيتي لنا من بعد هاد الفيديو بروجيكسيون، بروجيتي لنا من بعد هاد الفيديو فيغ ليكرون دو بروجيكسيون. عندنا ميكرو سون فيل ممكن يكون عندنا هنايا، وفي هاد الحاله خاصنا ضروري واحد البواتي ا ديستونس ديال الويفي مثلا، وغنحتاجو الميكرو كرافات سون فيل دو طون زون طون سورتو في لي كونفيرونس، والميكرو سور فليكسيبل مثلا. عطا الله لي تيب دو ميكرو اللي ممكن نشوفوهم. النقطة الموالية غادي أول حاجة يعني خاصنا نعرفو هما ضروري خاصنا لي شيما دو برانسيب دو سونوريزاسيون اللي تيكونو كونسيرن واحد البروجي اكس. مثلا اتيتر انديكاتيف كيف تتشوفوا في هذا الشيما كومبوزي بار واحد عندنا دي هو بارلور، دي هو بارلور اللي تيكونوا بار نيفو. مثلا في النيفو د ريتشوسي مثلا عندنا لنفرض عندنا واحد نقدروا نقولوا واحد ليطابليسمون ريسيفون بوبليك وبغينا نديرو فيهم نديرو ليها هاد القضيه، غنلقاو شاك نيفو غادي نديرو فيه هاد مثلا لي هو بارلور على حساب لومبلاسمون اللي بغينا حنا ناتاكيو فيها هاد السونوريزاسيون انسي دي سويت. مثلا هنا بالنسبه للبار دايرين فيها هاد لي هو بارلور ديالو. بالنسبه لا ريسبسيون غيكون عندنا دي هو بارلور. في لي بيسين غيكون عندنا دي هو بارلور ديفيرون. علاش الفرق بينهم وبين لي هو بارلور العاديين هما هاد القضيه؟ عندنا لي هو بارلور سيوات اونكاستري، وكاينين دي هو بارلور بحالهم تقريبا غير هما ايطونج، يكونوا عندهم واحد المومبران بلاستيك هذا. وعندنا هاد اتينياتور دو سون. اتينياتور دو سون لو رول ديالهم المهم انا غادي نتكلموا على لو رول ديالهم من بعد، حيت غادي نشرحوا اليمون باغ اليمون ديال هاد لي زيكيبمون. كيف تتشوفوا في هذا الراك يعني مجموعه فيه امبليفيكاتور، ليغاليزاتور غرافيك، فيه تيونر اف ام، ليكتور 5 سي دي، ليكتور دوبل كاسيت، امبليفيكاتور 240 واط، وكاينين دوز امبليفيكاتور، كاينين دي كابل سوبل ديال 3 فوا 1 مليمتر انسي دي سويت. يعني اللي غادي اليمونتي هاد لي كابل تي اليمونتيو لينا هاد لي بلوتو تيليو ديريكت من هاد لي راك فيغ هاد لي اتينياتور دو سون بوي فيغ لي هو بارلور. ليسونسيال غادي نشرحو ايكيبمون باغ ايكيبمون اللي كاينين عندنا في هاد الراك ديال 19 بوس. اول ايكيبمون هو لاتينياتور دو سون. اتينياتور دو سون لو رول ديالو هو تي اوغمونتي ولا تي ديمينيي لو سون اللي عندنا في هاد لي صال اللي تنحتاجو. النقطة الموالية هو بري امبليفيكاتور. هاد البري امبليفيكاتور كي سير ا امبليفيي la tension placée entre la source et la source ديال le son يعني بين الميكرو مثلا et l'amplificateur normal. L'égaliseur graphique qui est composé par plusieurs filtres. Par exemple maintenant عندنا des filtres de largeur de bande de son اللي تتكوفري لينا tout le domaine des fréquences audibles. يعني بحيث ان ممكن نفلترو بها لو سون اون جينيرال مثلا يعني على حساب لا غام ديال هذاك لا فوا مثلا ديال لاكتور ولا لاكتريس ولا لا غام ديال هذاك لا ميوزيك اللي غيسمعوها لي سبيكتاتور. النقطة الموالية هو تونور دو كما تنقولوا لو تونور FM qui sert à convertir les signaux captés par واحد l'antenne sur la bande de fréquence FM en signaux audio. هذا هو لو رول ديالو بالضبط. يعني اون فوا كابتي لينا فيا واحد لونتين هذوك لي سينيو
اللي تيكونوا و تيبروجيتيهم في هاد لا بوند دو فريكونس اف ام سو فورم ديال واحد لي سينيو اوديو. هو لو رول ديالو. ومن بعد حنا تنستعملوهم. عندنا ليكتور 5 سي دي ولا ليكتور دي في دي ولا ليكتور يو اس بي تنحتاجوه كوم سورس ديال الاوديو، يعني على ليكستيريور مثلا، ولا اللي ممكن هاد لي سي دي ولا هاد لي ليكتور ممكن ناخذوهم هما اللي غنبروجيتيو فيهم مثلا داك الفيديو اللي غيكون هنا مثلا، ولا الاوديو ولا لا ميوزيك اللي غادي نديروها غادي نقراوها في هاد لي ليكتور. ممكن نسمعوها الا كانت ميوزيك، ممكن نسمعوها في لي باف اللي هاد لي زونسات اللي تكلمنا عليهم. ممكن عاوتاني الا كان شي فيديو ممكن يتبروجيتا فيا واحد البروجيكتور اللي قلنا فيديو بروجيكسيون فيغ ليكرون دو بروجيكسيون. عندنا لومبليفيكاتور. لومبليفيكاتور لو رول ديالو باين واضح، هو تي اوغمونتي لينا لومبليتود دو سون، يعني هذا هو لو رول ديالو. pupitre d'appel réception هو bien sûr le rôle ديالو هو تيسيري دو، يعني تعطي pour répondre aux besoins ديال l'utilisateur يعني en général. النقطة الموالية هو il faut vérifier les exigences au niveau sonore dans les locaux à sonoriser sont respectés. يعني هذوك les exigences doivent être respectées. شنو هما les exigences؟ مثلا حنا فيا واحد سونومتر ممكن نعرفوا يعني le degré ديال le son ولا le bruit ولا la sonorisation، le degré ديالهم في هذاك اللوكال. يعني الا لاحظنا قبل ما نشوفوا بعدا هاد اللوكال اسمحوا لي غادي نشوفوا بحال مثلا هنا لاحظنا ان في النويزون سونور تلقاو ان لو سوي دوديبيليتي مثلا، ولا لو سوي دوديبيليتي تيبدا من 0 ديسيبل فيغ واحد مثلا 140 ديسيبل. يعني الا بدينا مثلا في غير لو فون ليجير راه عنده واحد 20 ديسيبل. chambre à coucher 30, salle de séjour 40 décibels, fenêtre sur rue تنسمعوا الصوت مثلا الا جبنا بهذاك السونومتر راه ممكن نوصلوا حتى 60 ديسيبل نسمعوا مثلا، غادي تماركا لنا 60 ديسيبل. salle de classe توصل حتى 70 ديسيبل. الاوتوموبيل توصل 80 ainsi de suite. ولكن لو سوي دو ريسك ما يمكنش، يعني من وراء غادي يولي لو ريسك على الودن كما تنقولوا 85 ديسيبل. يعني هذا هو لو سوي، ولكن لو سوي دو دونجي غادي يبدا يكون ضرر على الودن من بعد، الى خصوصا الى استمر الاستماع ديال هاد لا ميوزيك ولا هاد الاستماع ديال هاد لا فوا ولا هاد لو سون سونوريزاسيون اللي كاينه مثلا، ولا السينيال فيه هاد 90 ديسيبل راه غيكون دونجي على لوراي. الكلاكسون مثلا تيوصل حتى 95 ديسيبل. 105 بالنسبه للكونسير ديسكوتيك مثلا عندنا 105. وعندنا 120 ديسيبل بالنسبه لهذاك السوي دو لا دولور، الودن تبدا تحس بالصداع ديالها. لافيون وديكولاج، في الديكولاج ديال لافيون الطياره ملي تبغي تقلع توصل حتى ل 140 ديسيبل. يعني هذا نقطه مهمه. ولكن حنايا دابري هذاك الميزور اللي تكلمنا عليها، هذاك دابري سونومتر، هنا دابري سونومتر غادي نعرفوا لو نيفو سونور او نيفو تشاك لوكال. مثلا في التياتر الا خدينا باغ اكزومبل مثلا 85 غنلقاوها هي ريستورون سكولير. هاد ريستورون سكولير لا قدر الله مثلا انا مشيت ريستورون سكولير غادي نلقى فيها دابري هذاك السونومتر غنلقى فيها 85 ديسيبل. هاد 85 ديسيبل ستادير لا ديوري ماكس ديكسبوزيسيون باغ جور ما يخصنيش نديباسي 8 السوايع، سينو غيولي لو ريسك على لوراي ديالي. هذه بالنسبه للوراي نورمال، الانسان اللي عند نورمال تيسمع مزيان راه ما خاصوش يديباسي 8 السوايع.
بالنسبه لا قدر الله مثلا انا كنت في واحد لوندروا فيه الكلاكسون بزاف، بولفار مثلا فيه 95 ديسيبل. هاد 95 ديسيبل 95 غتلقاوها فوق من 94 وقبل من 97، وبالتالي راه ما خصنيش بين 30 دقيقه و 1 اور، يعني ما يمكنش نديباسي 1 اور ومي يعني بين 30 دقيقة و 1 اور، يعني غتكون واحد خمسة ممكن يكون ما وصلش يعني بين 1 اور و 30 مينوت. هذا هو لا دوغي اللي ممكن الانسان الا ديباسيتي 1 اور ستادير راه لوراي ديالك راه غادي تفرقع، يعني هذا هو لو دونجي ديالها. انسي دو سويت، يعني كاينين هاد لي كا هادو sert de déterminer la durée max d'exposition de l'oreille par jour. نرجعوا للكاد الاول هذا ديالنا ديال هاد السونومتر. هاد السونومتر كي سير ا ديتيرميني واحد لو دوغري ديسيبل ديال شاك لوكال ا فيريفي دابري هذاك الطابلو اللي شفنا قبيله. ولكن بالنسبه عندنا واحد لاسين وعندنا مجموعه ديال لي زانسترومون ميوزيكال اللي كيسير ا دوني واحد سونوريزاسيون باردون. هذيك شاك تريونغ مثلا شاك انسترومون ميوزيكال عنده مثلا غتلقاو كاين تريونغ، كلارينيت، كور، فلوت، كونترباس، ساكسوفون، ترومبيت، بيانو، غروس، يعني عندنا لورغ، بتي اوركستر، غران اوركستر. يعني شاك انسترومون عندنا لا بويسونس و بريسيون اكوستيك ديالو ماكس، يعني البويسونس اون وات، و مثلا لو نومبر ديسيبل ليكيفالون ديال هاد لا بويسونس اون وات. ولكن هنا بالمقابل مثلا هنا الطابلو شنو هو؟ طابلو دي بويسونس nécessaire pour un réalisme sonore en fonction de la sensibilité des enceintes. c'est-à-dire ان هنا اللي شدينا مثلا وهنا اش عندنا البويسونس électrique nécessaire pour obtenir la pression acoustique réaliste maximum des instruments en fonction de la sensibilité des enceintes exprimées en décibels mesurés à 1 mètre et avant avec un watt électrique. c'est-à-dire هنا بالنسبة لي شدينا ناخذ لو كا ديال لورغ مثلا pour atteindre مثلا هاد البويسونس الا خدينا لا بويسونس ديال واحد لورغ اللي بويسونس الكتريك الا كانت وصلت 382 وات راه الي كومباتيبل افيك واحد لونسينت اللي ما خاصهاش ديباسينا 87 ديسيبل. هذا كومباتيبيليتي ديال لونسينت مع لورغ، ولكن هاد لي ميزور خديناهم ا 1 متر بارابور لورغ و بارابور لي زونسينت، وخدينا هاد لي ميزور عاوتاني بواحد واط الكتريك. يعني سي لا ميم شوز عاوتاني الا كانت عندنا البويسونس الكتريك ديال هاد لورغ واصله 1901 واط راه لي كومباتيبل افيك واحد لا سونسيبيتي ديال لي زونسينت اللي ما خصهاش ديباسينا تكون اونفيرون ديال 90 ديسيبل بار وات بار متر اي انسي دو سويت. يعني تنمشيو هذه هي الطريقه ديال لا ليكتور ديال سميتو، يعني تلقاو البويسونس الكتريك ديال لانسترومون ميوزيكال compatible avec l'enceinte le décibel la sensibilité ديال l'enceinte compatible ديال هذا غير في لو شوا ديال لونسانت كومباتيبيتي ديال لونسانت مع لي زانسترومون ميوزيكال باش ما يكونش واحد باش ما نطيحوش في المشكل ديال البروي ولا الصداع ولا السونوريزاسيون ولا السيفلمون ولا انسي دو سويت. النقطة الموالية il faut exiger واحد la conformité des équipements à savoir source centrale, ensemble des micros, régie de mixage par rapport au CPS. حنا bien sûr خاصنا chaque équipement اللي داخله في هاد l'installation de sonorisation doit être conforme CPS.
d'après واحد descriptif ديالها ولا les fiches techniques ديالها ainsi de suite. Parmi les équipements, on a une table de mixage. La table de mixage, il sert de تعطينا هي تتميكسي لينا واحد المجموعة ديال لي زوديو باش وتتفلتريه لينا. مثلا هي فيها استنطاب دو ميكساج اللي لو رول ديالها هو تتعطينا واحد المجموعة ديال لي زوديو وتدير الميكساج بيناتهم. النقطة الموالية هو لونسانت بروفيسيونيل. هاد لونسانت اللي تكلمنا عليهم سالفا هما هادو تقريبا كيكونوا فيها واحد المجموعة ديال لي باف ولا لي هو بارلور ولا انسي دو سويت. النقطة لومبليفيكاتور بروفيسيونيل كيف سبق لينا تكلمنا عليه. كاين عندنا دي ميكرو دو ستوديو. هذا سا ميكرو parmi les 5 types de micro. Poste de conférence sert à بالنسبة للوكا إلا كانت عندنا واحد لا كونفيرونس. écouteur stéthoscopique. هاد l'écouteur du stéthoscopique تي مزيان. هذا بالنسبة للناس إلا كانوا كان واحد داير كونفيرونس ولا شنو وكان تيتحرك وممكن يبعد على هاد السيبور اللي فيه هاد لا ليزون يعني ويفي ولا ا ديستانس ما تيوصل حتى 80 متر. يعني هو تيتصنت الصوت ديال السيد اللي تيتكلم. يعني هو البعد ديال 80 متر. وهادو تيقدروا يكونوا مثلا القبه ديال البرلمان. تنلاحظوا هاد لي زيكوتور ستيتوسكوبيك تيكونوا بزاف. النقطة الموالية هو il faut procéder aux essais électriques en vue du réception. يعني il faut mesurer l'isolement ديال l'installation. il faut mesurer l'équilibrage des haut-parleurs. il faut contrôler le calibre des dispositifs de protection etc. يعني خاصنا نديرو دي زيسي الكتريك بالنسبة لهاد لي زيكيبمون اللي عندنا. quand même parmi هاد لي زاباراي دو ميزور دو ليزولمون اللي تكلمنا عليهم تلقاو هاد لاباراي هادي تعطينا الميزور كيفاش غادي نعبروا هاد ليزولمون. مثلا كانت عندنا مثلا لي فيل الكتريك تناخذوا الفاز مثلا فاز مع النوتر فاز 1 مع النوتر تنعبروا تلقاو ليزولمون ديالو. تنعبروا عاوتاني الفاز 2 مع النوتر نعبروا ليزولمون ديالو. فاز 3 مع النوتر نعبروا ليزولمون ديالو. هذه اللي كانت عندنا واحد ميزوري ليزولمون سور ان انستالاسيون الكتريك. عندنا واحد الانستالاسيون الكتريك الا كانت عندنا بغينا نعبروا ليزولمون بالنسبه لواحد لا ماشين تورنونت ديك الساعه تناخذوا بهذه الطريقه تنخدموها. اما تناخذوا بول بلس نديروه في لاتير وواحد تنديروه في هذاك التريونغل. ولا بالنسبه للميزور ديزولمون سور ان اباراي اي موتور الكتريك. الا كان عندنا موتور الكتريك تنبرونشيو لاتير هنا في البلس والموان تنبرونشيو فيها واحد الفاز مثلا ديبار ديال الفاز انسي دو سويت. يعني بالنسبه لوكا ديالنا حنا بالنسبه للسونوريزاسيون هادوك لي باف اللي كاينين الا كان عندنا مثلا ليكيليبر خاصنا نميزوريو ليكيليبراج ديال لي هو بارلور. ولا بوغ ايكيليبري هاد لي هو بارلور اش نديرو عندنا هو بارلور تويتر وميديوم ووفر. في هاد الحاله اش تنديرو قبل من هاد تويتر تنديرو فلتر ايغو. الا كان عندنا ميديوم تنخليو فلتر ميديوم. الا كان عندنا ووفر تنديرو فلتر تيكون باس. هادو لي تريك بوغ ايكيليبري لو سون. يعني ما تنخليوش هذاك الصوت مثلا عريض بزاف مثلا ولا الصوت رقيق مثلا بحال الطوناليتي تنخليو لو سون يعني تتسمعوه فليكسيبل في الودن مثلا. النقطة الموالية il faut exiger une documentation technique ولا les fiches techniques ولا les notices techniques pour chaque équipement entré dans l'installation de sonorisation.
où il faut assurer la formation technique du personnel. يعني واحد l'établissement recevant public وفيها sonorisation ولا واحد تياتر الناس لي بيرسونيل ولا لي تكنيسيان اللي خدامين في هذاك التياتر خاصنا نديروا لهم واحد فورماسيون بالنسبه لي زيكيبمون ديال السونوريزاسيون باش يعرفوا يتعاملوا معاها، يعرفوا كيفاش يبرونشيو ويديبرونشيو ويديبانيو ريوسهم في اون كاو الا وقع شي بان بروفيزوار. يعني يعطى الله ما يتقال في هذه الفورماسيون. Il faut exiger un contrat d'entretien. ضروري un contrat d'entretien. Merci beaucoup pour votre attention. N'hésitez pas de faire liker et abonner à notre chaîne ISBTP Channel. Au revoir et à la prochaine vidéo. Merci encore une fois.